خلص العزاء يا يما، خلص شيلي. لا يما، ماني قدتها. أحس الحياة قصيرة، الإنسان ما ضامن عمره ولا نفسه. أبي أطيع ربي قد ما أقدر، بعدين الستر زين يما. هذه مرة كبيرة يما، معها ياهال، خلنا نشوف شنو يبون. تعالي، وين رايحة مسيبة؟ مالك شغل بحد يما. بتقول كم كلمة. مساعدة من عندك بنيتي، زوجي متوفي، عندي يتامى، ساعديني زكاة. إن شاء الله يما، انطريني بس دقايق وأرجع لك. إن شاء الله. ترى مو كل الطراروة طراروة، أغلبهم كذابين بس يقصون على خلق الله، ياخذون حلالهم ويمشون. ما الله يهداك، ايش دراك انت بالناس؟ يمكن ظروفهم صعبة، انت ما تدرين، لا تحكمين عليهم بالشوف. وانت سيدة تصدقين؟ تفضلي حجي. مشكورة يا بنيتي، يعطيك العافية. حبيبتي، واحتاجتي أي شيء تعالي هني. إن شاء الله. البيت بيتك يما.